السلام عليكم. بعد غياب طويل احنا رجعنا. ان شاء الله اليوم غادي نرجعو ان شاء الله ب لا ماتيغ ديال ستاتيستيك بالنسبه للاس ان. داكور. بالنسبه للستاتيستيك، شنو اللي خصك تعرف؟ بان اون ايتود ستاتيستيك بورت سيغ اون بوبولاسيون غادي نشرحو هادشي اون ديتاي ان شاء الله. وهاد population se compose de la constituer un nombre d'éléments, certain nombre d'éléments. يعني cette population compose certain nombre d'éléments. باش نفهموا la population en nombre d'éléments، supposons ان جينا واحد l'exercice درنا واحد ليتيد على 100 entreprises. 100 entreprises كتمثل التوتال كامل 100 entreprises. دونك هاد 100 entreprises هي غران ان، يعني التوتال ديال لي زونتربريز كاملين. وهاد نومبر ديليمون هي نقدروا نقولوا بان هي شاك اونتربريز. هاد نومبر ديليمون كنرمزوا ليهم في ليكزارسيس ان اي. دونك غران ان هادي هي ان اي. وواحد حاجه اخرى عندنا deux choses à savoir في le caractère étudié. عندنا الكاركتير étudié. بالنسبة للكاركتير étudié عندنا deux choses à savoir، سواء كيكون quantitatif سواء كيكون qualitatif. بالنسبة للكاركتير étudié كنرمزو ليه ب x. داكور. سواء كيكون كما قلنا سواء كيكون quantitatif سواء كيكون qualitatif. C'est quoi la différence entre quantitatif ou qualitatif؟ بالنسبة للquantitatif يعني quelque chose mesurable، يعني عنده علاقة غير من لو نوم. quantitatif يعني جاي من quantité. qualitatif جاي من qualité، يعني هذا جاي من quantité و qualitatif جاية من qualité. quantitatif عندها une relation avec comme par exemple les nombres. إلا بغينا نعطيو واحد مفهوم جيد بحال لي nombres، par exemple nombre d'enfants، nombre de familles etc. qualitatif جاية من qualité. نعطيو بعدا ليكزومبل بالنسبة للكونتيتاتيف بحال nombre d'enfants. بالنسبة للكاليتاتيف نقدرو نقولو كولور بريفيري ولا ايكيب بريفيري. pour dire عاوتاني كولور. داكور. يعني جايانا من كاليتي. الوغ بالنسبة للكونتيتاتيف كاينين جوج الحوايج خاصنا نعرفوهم في ليكزارسيس، سواء كيكون ديسكري سواء كيكون كونتيني. دونك كونتيتاتيف سواء كيكون ديسكري، امتى كيكون ديسكري وامتى كيكون كونتيني. ديسكري نورمالمون يعني عندك اون فالور ريال، بحال ملي كنقولو باغ اكزومبل nombre des frères، par exemple nombre des frères ولا des sœurs باش متخافوش لينا ولا des sœurs. d'accord. alors quantité يعني هذا كيكون فالور ريال بحال 1 2 3 etc. يعني كونتيني كيكون دوز انترفال. نعطيكم مثال بحال بغينا نديرو انيتيد على واحد باغ اكزومبل شيفر دافير دان اونتربريز.
دونك هذاك الشيفر دافير نديرو انيال زعما كيكون اونتر 100 et 100 باغ اكزومبل اونتر 100 et 200 300. دونك ديما كيكون كونتينيو كيكون دون ان انترفال. الوغ هادو هما لي فوكابيليير الاولين اللي نحتاجو: بوبيلاسيون، نومبر ديليمون، الكاركتير اتيديي اكس. وعندك واش الكاركتير لا ديفيرونس لا ديفيرونس نقدروا نديرو لا ديفيرونس انتر لي دو كونتيتاتيف كاليتاتيف. وبالنسبه للكونتيتاتيف il faut savoir رد ديسكري و كونتينيو. ان شاء الله ان شاء الله لا سيونس الجايه ان شاء الله نديرو ان شاء الله ان اكزرسيس اللي غادي يكون فيه هاد لي فوكابيلير والله غيبان لكم ساهلين ان شاء الله باذن الله. دونك نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، متنساوش تابوناو في لاشين وتشجعونا باللايك ديالكم. وي بون كوراج.